كلمني وخذ بيدي، كنا يد واحدة باش le 16 سبتمبر الناس كلها ترجع تقرا. عسلامتكم، عدنا والعود أحمد، عدنا في القفة والعودة المدرسية، عدنا باش الناس كلها ترجع تقرا، الناس الكل 16 سبتمبر ترجع في مقاعد الدراسة. انت اللي تتفرج فينا، وانت اللي تعرضنا في الكيس، وانت اللي تعاون فينا والمكاتب، وبيكم الكلكم وبخيركم صغيراتنا باش يرجعوا يقراوا. يبارك لكم اللي باش تعملوا يرجع لك في صحتك، في رزقك، وفي صحة صغيراتك. ربي يبارك لكم الناس الكل. باش نبداو نلموا كراتبنا ونلموا اش لازمنا ونتوكلوا على ربي، نوصلوهم لليتامى وللصغيرات اللي تستحق. يلا نتوكلوا على ربي، يلا.